بابا تعطل. اذا متابعينا الكرام، مرحبا بكم جديد في هذا البث المباشر من الدار البيضاء. مرحبا بكم متابعينا في هذا البث اللي غادي نعيشوه مع هذه الاسرة هذه، وغادي نعيشوا مع بعض الدقائق اللي غادي نسمعوا فيها يعني بعض المعاناة ديالهم مساكن اللي صراحة الله يحسن لهم العوان. كنشوفوا يعني اسر مساكن كيعيشوا بعض المرات في شي عشاش، يعني القمه ديال التكرفيس، وخصوصا في كيكونوا عندهم يعني الدراري الصغار ولا كيكونوا شي حاجة بحال ما هكا، يعني مشاكل. معنا الحاجة حسنه اليوم الشريفيه. السلام عليكم. السلام عليكم. ام حسنه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ صحيحتك؟ لاباس وليدي. الله يطول عمرك، الله يحفظك، الله يبارك فيك. عاود وليدي سايرين تنضيعوا كواك، وعندنا الوليدات صغار وما خدامينش، الوليدات ما خدامين ما والو، كنعيشوا عيشة الدبانه في الطانه. رحنا مكرفسين بالماء، ومكرفسين بالحال سخون، مكرفسين حالتنا حاله ما عرفناش كيفاش غنديروا، وما عندنا جهد. تحرقت لينا الدار وخرجنا للزنقه. فين تحرقت لكم الدار موي؟ هاد الدار هي في سيدي مومن القديم. اييه. العافية شعلت مع الجوج ديال الليل. اييه. خرجنا لحنا وليداتنا من الشراجم وخرجنا، ودرنا داك الباش دورناه ورحنا باركين فيه. دابا تكرفصنا بالشتا وبالغيس وتكرفصنا بزاف. قلتي لي يا حسنه باش نكمل معاك، قلتي لي الا جاب الله صبات الشتا كيدوز عندي الواد من وسط من الدار. من الدار هي. شرحي لي هذه القضية هذه يا موي. شرحي لي هذه القضية. ملي كتصب الشتا كيدوز الماء من تحت منا، كنديروا الباريطات والماء كيدوز من تحت منا، وحنا نتسناو الله والمؤمنين يعاونونا. يا ربي امين. يعاونونا الا كان الدم ديال الاسلامية. رحنا الغال والله ما كرهناش. مكرفصه مهمشي. مكرفصين بزاف، مكرفصين بزاف، وما داروا معنا والو. لا اله الا الله. يعني غادي نعاودوا نجي نشوفوا يعني متابعينا الكرام بعض من البلايص اللي يستحيل على ان يعني تلقى فيهم الراحة، خصوصا للقى الا كانت الشتا. فمن هنايا من وسط من هنا ياك، من هنايا ملي كيدوز من تما كيدوز، من تما كيجي، من هنا كيجي الماء وكيهبط لك على هنايا، كيهبط لك على الحويجات وتسردوك الحويجات وكل شيء وكيبقى غادي. كندير سطوله وندير سمو نلقي سطوله باش نحيد الماء. يعني كتلقي السطوله باش تحيدي الماء. واش بقى فيك انت ام حسنه ما تلقيتي سطوله وتهزي في الماء؟ اخويا انا كرهت، ما كرهتش وليدي، ما كرهتش، وما الكتاف عريانين. الغالب الله، الله اللي غالب، الله اللي غالب، ما كرهناش. الله يحفظكم والله ينطم المؤمنين يعاونونا. شنو مؤمنة اكثر حاجة دابا الا جاب الله بغى يتعاون معك شي واحد، اكثر حاجة تقدر تريحك؟ اكثر حاجة زعما تقدري ترتاحي الا بغى شي محسن يعاونك؟ وكون عاونونا ارتاح، وما عرفتش غندير ليهم، انا نطلبهم انا ونزوق فيهم ونبوس ليهم الرجلين ديالهم. حاشا موي حسنه، انتيا بالعكس تينبوسوا لك الراس ديالك انتيا. الله يحفظك. وان شاء الله كاينين مازال المؤمنين امي حسنه. الحالة انت تشوف. لا اله الا الله. وحده من جهة المعيشة ما كاينش اللي الدراري ما خدامينش. انا ما خدامه، قلت لك الوضعية كيفاش، صافي هادشي اللي كاين. قلتي لي في الشتاء مكرفسين وفي الصيف مكرفسين. في الشتاء مكرفسين وفي الصيف مكرفسين. في الشتاء كاين الشتاء كتصب عليك كيدخل لك الماء ومن الفوق. كيدخل لينا الماء القطرة. قلتي لي الحويجات تردوا لينا. الغطيات باش كنتغطاو يسرد لينا. وليدي ما خلينا ربقنا الميكة تاعينا والله غالب. وفي الصيف؟ في الصيف كتسخن علينا، تتولي بحال الحمام، نولي باغا نهربوا على الاتساع. لا اله الا الله. شنو الطلب ديالك ام حسنه اليوم؟ الناس اللي كيشوفوك شنو الطلب ديالك باش بغيتيهم يعاونوك؟ الناس اللي كيشوفوك وكاع الناس كيتعاونوا معاك ام حسنه كيبدعاو. باش ما سخاهم الله، اللي سخى الله بشي حاجة يعاونني بها. كنطلب المحسنين والمؤمنين والمؤمنات باش ما سخاهم الله يعاونني بها، اللي سخى في شي حاجة يعاونني بها. هادشي اللي كنطلب وليدي. يا ربي ما تحاشمكش انت امي حسنه. يعني فاكيد على كاينين ناس مساكن اللي محتاجين للمساعدة وغير ما كيبانوش، يعني مساكن وبزاف ديال الامور، ناس اللي مكرفسه خصوصا، يعني قلنا الا كانوا عندك الدراري الصغار او لا شي حاجة فالمعاناه كتولي fois ثلاثه، يعني المعاناة ديال التكرفيس ديال الدار، الماء كيدخل عليك، ما حيتك تنعس، ما حيتك تقابل حوايجك، المعاناة ديال الدراري اللي كيمرضوا لك. ما كنعسوش ما تكونش شتا كثيرة ما كنعسوش. يعني والو. ما كنعسوش، كنباتو نوكحو في الماء. بحال دابا البارح ام حسنه صبات الشتا، واخا هكاك ما صباتش الشي ولا ماشي بزاف، شي شويه، ولكن ملقيه سطوله، دايرة سطوله بانيوات ندورهم نديرهم في بلاصة القطرة ونخلي القطر وتا الصباح عاد نحيدو نخرجو. لا اله الا الله. يعني باين وهاد الخيوطه ديال الضو ام حسنه اللي خارجين تا هما راه يقدروا يشكلوا شي مشكل، الله يحفظ. ورحنا وليدي درنا في الله، رحنا درنا في الله، رحنا ما كرهنا فيه. الله اللي كيسر، الله اللي الله اللي ساتر. داكشي اللي ما كاين. كرهناش فيه يا وليدي، رحنا ملبقين شي مع شي وصافي. لا اله الا الله. فينا كنعيشوا. لا اله الا الله. يعني كيف قلنا المعاناة، نكملوا الفكرة اللي كنت باغي نقول لك قبيلة، المعاناة يعني كتولي في ثلاثه، المعاناة ديال الدار وديال غير لائقة للسكن يعني تماما، والمعاناة ديال الدراري الصغار يعني اللي كتخافهم يمرضوا لكل حشرات. قبيلة قالت لي ام حسنه يعني الفيران، الطوبات، قالت لي بزاف. الطوبه كتجي تعضني من يدي، طوبة كتجي تعضني شحال من خطره، عضتني من رجلي، عضتني من يدي. يا الله. كل طوبة قداش راه في هاد الشتا شوية شتها قلت، وقلت لك راه كانت تبات تحرك فوق منا والله قاسم وليدي. وهذا النهار تاع اليوم. لا اله الا الله. فيعني الناس اللي محتاجين المساعدة فراه يعني راه باينين وبزاف ديال الامور. نتمناو من الله يعني العلي العظيم على ان هذا ال message ديال ام حسنه يلقى واحد القلوب رحيمه وقلوب مؤمنة، يعني اللي فيهم الرحمة. حنا عارفين عندنا خوتنا مغاربة مسلمين سواء في داخل الوطن سواء في خارج الوطن اللي كيتعاونوا، والله الا تبارك الله عليهم اجرهم يعني لله، كيتعاونوا وكيساعدوا وكيديروا الخير. فنتمناو على ان شاء الله ام حسنه المرة الجاية فاش نرجعوا عندها تعيط لينا وان شاء الله يتعاونوا معاها الاخوان او شي جمعيات يحيدوها من هذه القهره هذه كيف قلنا، ويفرحوها حتى هي يفرحوها. ان شاء الله نرجعوا عندها في بلاصة اخرى تكون احسن من هذه وتكون الوضعية ديالها تسوات وتكون ان شاء الله فرحانة والضحيكه ديال ام حسنه اللي ضحكتي معنا بها قبيلة. يا ربي امين. غادي نحاولوا على اننا يعني نخليو النمرة ديال ام حسنه بالنسبة للناس اللي بغاو يتواصلوا معاها، النمرة على ما يعني على ما توصلنا. جيب ديال توريه اخي كانوا ما عنديش. على ما توصلنا يعني بزاف ديال الاخوان. نينا كتقول خويا حط الرقم، غادي نحطوا الرقم دابا بالنسبة للناس اللي بغاو النمرة ديال ام حسنه ان شاء الله. عمار تليفونك. يا تليفوني راه ساكت، راه انا على حال، على حال تترجم ديال توريه. توريه قاعدة تمشي. شد على النمرة. راحتكم في التليفون. اللي عيطات لكم. اللي عيطات لنا بها غادي نحطوا النمرة ديال اللي عيطنا لك فيها امي ديال بنت ولدك ان شاء الله، يعني النمرة ديال بنتك. فعلى مولانا بلاتي. فالنمره هي 06. 40 06 40 79 79 78 27. 78 27، 06 40 79 78 27. ما عنديش انا نمرتي. ديرتها ساكت. يعني فهذه هي النمرة ان شاء الله اللي بغى يتواصل مع امي حسنه، فغادي يتواصل يا مع امي حسنه يا مع بنتها ان شاء الله. ونتمناهم الله العلي العظيم على اننا كيف قلنا يعني المرة الجاية نرجعوا عند امي حسنه ونلقاوها، ونرجعوا عند امي حسنه ونلقاوها ان شاء الله ضاحكة ناشطة وفرحانه. الله يحفظك. الله يعاونكم امي حسنه. الله يحفظك وليدي، الله يسهل عليك. يا ربي الله امين. يعاونكم. يا ربي الله آمين. يسهل عليكم. والله يعاون الجميع ان شاء الله. اللهم امين. يا ربي والله يسهل عليك شي ام حسنه. الله فرحتوني، انا بغيت ربي يفرحكم في الجنه. يا ربي امين. الله يعاونكم. يا ربي امين. الله الله يسهل. يسهل عليكم. يا ربي امين. انا وليدي ما كرهناش هاد الحالة، راه هانتوما تشوفوا فيها. احنا نلبقوا من هكا يطيحوا، نلبقوا من هكا يطيحوا، ما عرفناش كي هاد الزهر عندنا كي داير. الله يدير شي تاويل ديال الخير. الله يدير شي آمين. تاويل ان شاء الله ديال الخير. يا ربي امين. اذا متابعينا الكرام شكرا لكم، شكرا لتتبعكم، الى اللقاء.